والخاتم لما سبق والمعلن الحق بالحق والدامغ لجيشات الأباطيل كما حمل فاطلع بأمرك بطاعتك مستوفدا في مرضاتك واعيا لبحرك حافظا لعهدك ماضيا على نفاذ أمرك حتى أرى قبسا لقابس آلاء الله تصل بآله أسبابه بهدية القلوب بعد خوضات الفتن والاسم وبه موضحات الأعلام ونائرات الأحكام ومرينات الإسلام فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيثك نعمة ورسولك بالحق رحمة اللهم أفسح له في عدنك واجزه مضاعفات الخير من فضلك مهنئات له غير مقدرات من فوز ثوابك المحلول وجزيل عطائك المعلول.